السلام عليكم ومرحبا بكم بنات في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الوصفه ديال لي كريب صالي مالحين بالدجاج. فشنو كنحتاجو في المقادير؟ كنحتاجو خيزويه وحده محكوكه، كنحتاجو فلفله وحده مقطعه رقيقه بزاف، وكنحتاجو بصله وحده. ديروا البصله اللي مدوره ولا هذه كتجي زوينه. نتوما كيبقى لكم الاختيار، البصله اللي بغيتو كتشدو حتى هي كتقطعوها مزيان وكديروها تقلى. انا حيتاش درت هذه اللي دغيا كتنزل، غادي نديرها مع الخضره كامله. اما اذا درتو هذيك البصله اليابسه فكديروها هي الاولى حتى كتنزل، عاده كتزيدوا عليها هاد الخضره الاخرى. وعندكم صدر ديال الدجاج، صدر ديال الدجاج كيف قلت لكم حتى هو مقطع بحال هكا رقيق، اولا كديروا الحوت ديال الصومون حتى هو كيجي لذيذ بزاف صراحه. ما عنديش الصومون، مهم تقدروا ديروها بالدجاج بالصومون اللي بغيتو. وكنحتاجوا الملحه، الابزار، شويه ديال الثومه باودر، ولا تقدروا ما ديروش الثومه، والمعدنوس وزيت الزيتون. في هاد المقله هادي ندير شويه ديال الزيت، 2 معالق كبار، وشويه ديال الملحه، وندير هاد الخضره هادي، البصله والفلفله وخيزو. والدجاج نخليه حتى تنزل الخضره شويه عاد نديرو، لانه الدجاج مازال حتى هو غادي يطيب في الفران، والدجاج دغيا كينشف بحال هكا. ونشعل عليهم النار. بالنسبه للابزار والثومه غادي نديرهم حتى ندير الدجاج ونديرهم من فوق هما والمعدنوس. بدات كيف ما كتشوفوا ها الخضيره ديالنا ها هي بدات تنزل، ها هي كتشوفوا. دابا غادي نزيد الدجاج والمعدنوس وهذوك لي زبيس اللي عندنا. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا انا زدت هذوك المكونات اللي بقاو، غادي ندمجهم بحال هكا. مزيان ونخليهم كيطيبوا، خليه حتى يطيب الدجاج، وديك الساعات نطفي عليهم ونخليهم يبردوا. اما دابا ندوزو باش نصايبوا لي كريب، العجينه. نخليهم بحال هكا ونغطي عليهم بشي غطيوه ونخليهم بالسما، يعني ما نغطيش كلشي، ونمشيو نطيبوا العجينه ديال الكريب. اذا نكملوا البنات. بالنسبه للمقادير ديال العجينه ديال الكريب كنحتاجوا بيضه وحده اذا كانت كبيره، واذا كانوا صغار بزاف ديروا 2 بيضه. كنحتاجوا قبيصه ديال الابزار كتبقى اختياريه. كنحتاج 2 كيسان ديال الحليب، انا كنعبر لكم بالكاس. 2 كيسان ديال الحليب، كاس ديال الدقيق الفورس، شويش ديال الملحه، ومعلقه كبيره ديال الزبده اولا ديال الزيت. انا غادي نجي لهذا الخلاط هذا وغادي ندير بيضه. بسم الله. ندير الكاس ديال الدقيق، نتبعو 2 كيسان ديال الحليب، قبيصه ديال الابزار،
بيصه ديال الملحه، ومعلقه ديال الزيت. هاد المكونات كاملين غادي نطحنهم. اذا بغيتو تزيدوا حتى شويه ديال المعدنوس كتزيدوه، ما كاينش مشكل باش كيعطيكم واحد اللوين زوين. غادي نطحن هاد المكونات هادو مزيان ونخليهم يرتاحوا 5 حتى 10 ديال الدقائق. تقدروا ما تخليوهش يرتاح، مش اشكال يعني. تخليوه واحد شي شويه، انا حيت مازال عندي الوقت تخليوه يرتاح شويه. وبالنسبه لافارس الدجاج اللي مع الخضره صافي غير حتى كينشف شويه وكنطفيو عليه وكنخليوه جنبي يبرد بيد ما كنوجدوا الكريب وكنبداو كنعمرو فيه. البنات من بعد ما كيطيب الدجاج ها هو كتشوفوا كيف كيجي بحال هكا، كيخصو يجيكم ناشف ما يبقاش فيه حتى شي قطره ديال الماء ولا شي حاجه. وهنايا العجينه ديال الكريب ها هي من بعد ما ارتاحت 10 ديال الدقائق. دابا غادي نبدا كنطيبها. وانا خديت هاد المقله هادي. اذا البنات اذا خفتوها تلصق لكم شويه كديروا واحد شويه ديال الزيت هكا في المقله فوالا وكتبداو على هكا الطريقه العاديه اللي مولفين ديال الكريب. حتى كتنشف من هنايا وكتقلبوها. صافي ونحيدها لانه مازال فاش غادي ندير فيها لا فارس غادي نعاود نطيبهم. كنحطهم في واحد الزويف وكنغطي عليهم، كنحط الكريب وحده فوق وحده وكنغطي عليهم ونخليهم. صافي انا غادي نكمل البنات حتى نتلاقاو. بس من بعد ما كملت الكريب كاملين طيبتهم ها هما غادي ناخذهم من هاد الزويف ونحطهم هنايا فنبداو نعمروهم بهاد لافارس هادي اللي درنا ديال الدجاج. ناخذوا هاد الجهه هادي نحطوها هكا في الوسط. والبنات انايا جاتني الفكره ديال ندير فرماج في الوسط. ديروا بغيتو ديروا الا كنتو غادي ديروهم في الفران كديروهم في واحد الصينيه اولا مول وكديروا عليهم الفرماج غوج ولا موزاريلا من الفوق. وإلا كنتو غادي ديروهم حتى هذا ممكن ديروه في الفران، بصح انا بغيت غير نديرهم في المقله بالزربه. فوالا بهذه الطريقه هذه بحال هكا.
بحال هكا وكتخليوها شويه مفوهه ماشي كتزيروا بزاف بحال هكا. نعاود معكم هادي ولكن فاش كديروا الفرماج البنات ما خصكمش تكثروا الملحه، خصكمش تكثروا الملحه، خصكم تردوا البال مع الملحه. مي اذا كنتو غادي ديروا الموزاريلا راه فيها الملحه ما فيهاش او لا قليله، فكيف ما شفتوا البنات هانتوما صافي. غادي نكمل بحال هكا ونطيبهم، نديرهم شويه في المقله يشدوا راسهم ويذوب شويه هذاك الفرماج للوسط ونقدموهم. بنات وصلنا لنهايه ديال الفيديو، كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم. هانتوما كيف كتشوفوا عند لي كريب كيفاش كيجيو بداك الفرماج في الوسط. من بعد ما عمرتهم درتهم في المقله شي شويه، وإلا كنتو دايرين كميه كبيره ما تدوزوهاش في المقله، خليوهم في شي بواطه وديروهم في الثلاجه حتى كتحتاجوهم عاد تسخنوهم في المقله، حمروهم شويه كيجيو لذاد بزاف البنات مع داك الفرماج الوسط. وهذيك لافارس اللي درت بالصدر ديال الدجاج والخضره كتجي لذيذه بزاف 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 بزاف. جربوا وردوا عليا باش بلا ما نبقى نشكر لكم بزاف. المهم البنات ما تنساوش ديروا جيم الفيديو، واذا عجبكم وتخليو كومنتير، اذا اول مره تشوفوا القناه اشتركوا وفعلوا الجرس. نتلاقاو في فيديو جديد. باي باي.